ها زهراء، هسه راح تفتحنها؟ انا. يلا افتحها، خلنا نصور. لا. هسه عوفن، يلا كل وحده تفتح نص للنص وتعوفن. لا. اوقف يا النون، خلينا نشوف عنون محظ شت، دائما نعرفه مو زين. خليها تفتحها زهراء. هي ما تفتحها. افتحيها وهي زهراء تشوف شو اسمه النتيجه، خوش؟ إيه. متفقين؟ طيب. يلا، بسم الله الرحمن الرحيم. لا اقدر اقدر. ها؟ راح تفتح لي وتشيز. لا، خلينا نشوف، يلا يلا عنون، شوفي، والله ما تقدرين. زين، انت تشوفين النتيجه، زهراء تفتحها وانت تشوفين. إيه. يلا يلا. ايه، ها، ايش تسوي جيجي؟ زهراء ما تقدر، يلا يلا زهراء. ادري بابا شو السالفه، تفتحن بحديد، ترى هو تكاغد. ما تفتح، انت تفتحها. افتحاني؟ لا، طيب افتح. شباب راح نتدخل، احنا راح نتدخل. فتحي حقك بس. ايه. انا. كل وحده نص، كل وحده نص، كل وحده نص. انا. تعال، أوف. يلا طه يا زهراء، يلا طه يلا. هسه نشوف، اوقفي، اول وحده نشوف حظ عنوني، فتح عنوني، يلا حظ زهراء. نفتح، شنو الزهرة؟ يلا فتحيها. ايش يطلع الزهراء؟ ما تحكين، يلا. كذا. شو؟ حطي مسمار كذا مايع. هذا المارض من نصيبه، شوفي. انا ما اقدر يا بابا. زهراء والله، خلينا نشوف الكاكاو، كاكاو ابيض. واسمر. زهراء والله محظوظة زهراء، انت طينات اياها هذا النص. هاي طلع بيها؟ والله دقيقه، هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي دره؟ خل تاكل وياك، يلا طيها. انت المفروض كل شيء ما تحصلين، مو صحيح؟ خليلها خليلها. هاي زهراء، هاي الهدية احسن. شو كانت؟ اقول لك ترى انت حظك هذا، شو اسوي لك؟ اعطيناك اياها وانت شمرتيها على زهراء. زهراء بيها صوج؟ والله ما بيها صوج. هي شافت ثقيلة. ها؟ هي شافت ثقيلة، مبينة ترى. شوف الوجه شو صار. لا بابا. آه. مو خفيفة لأن فيها لعبة. بالله فتحيها، خلينا نشوف شلون تصير هاي. شباب، اللعبة اللي طلعت او شو اسمه هذه، بس كنت تطلع بالتصوير. اي هاي، شوف حبايب، هاي هيك تصير، هيك تصير زهورة، هيك تصير، لازم تعرفين تركبيها. طبعا هاي زهرات جاي تحاول تسوي بيها، بس يعني بشرفكم هذه اشتريناها ب1000 دينار. شيليها شيليها، شيلي الكاغد. هاي ب1000. هاي بربع. والله ب1000. عنوني عنوني تقول بيها شغلات تسوى. عنوني تسوى 1000؟ لا. ايش تقييمكم؟ ايش قد زهراء لها هاي؟ تسوى 1000؟ ها؟ ما تسوى. تقدرين تسوينها؟ لا. راح نحاول وياها شباب. اسوي نص شباب، يمكن لقينا الحل مالتها هاي. بالله سويتها زهراء. بالله زهراء شلون سويتيها؟ يلا حطي بالله مالتها هذه. شباب. ما انطي، خليني احكي. شوف هاي شباب، والله هي حلوة، بس هي مو مال 1000 دينار. تسوى 1000 دينار زهراء؟ ايش قد تسوى؟ ربع. انت تعرف ايش قد تسوى؟ 5000. ها والله زهرة، يلا انتظرونا بتجارب ثانية فاشلة، شرايات ثانية فاشلة. يلا bye bye، لا تنسون.